يلا يلا جاهز اجمد يلا 1 2 3 بص فوق بقى بص معاها علي يا نهار بص معاها كده يا تي مش قادره بص معاها واحده بص معاها علي اهي اهي استنى بصوا هنا اهي استني بس يا نهار اسود ان انا بطني اتطبقت ضربت بص لها بقى يا عريس قرب احضنها كده ايوه بص لها انت بص لي يا عروسه لا لا بصي عامل ايه ايوه بصي حط راسك هنا كده على العلياء دي هنا بصي بقى فوق انزل ازاي بصي فوق ده فني ده بقى بص لها اضحك عليه اضحك مكسر مخصوم على الجواز يلا ايه بصي لي بقى سوا بصي لي تمام سيبها بقى لوحدها انزل كده بص اهدي لها الدنيا يا عمور بصي لي بقى عروسة اديها البوكيه كده يا عمور